اصلا البلاد هذه انا ما فهمتش وين راحوا المسلمين في الجزائر هذه، يضلوا يهضروا على الدين هما ما كانش. عمري ما شفت بلاد يتسب فيها المولى عز وجل كما الجزائر. تمشي في الشارع قسما بالله تسمع الشيء اللي عمرك ما سمعته. تشوفوا نهار يوصل روبيو في المواضيع هذه ونحكيو فيها. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش راك خويا، لاباس؟ واش التصويره هذه؟ هادي التصويره تاع حمار. هابط. المشكل ماشي في الحمار، الحمار هو خير منك اصاحبي، راهو في ال pseudo تاعك، parce que قبل ما نطلع راني ما نشوفش. قالك التصويره تاع حمار. راهو الحمار هذاك درك لو كان يشوف روحو راك انت مدايرو في ال compte تاعو يقول لك ايه تربيه بيوت الرديله مدايرني في ال compte تاعو. اليوم ما يرقدش الحمار. انعم خلق الله هما الاحمره. الحمار الله حاشاه. انا نحير فيه جزائري يسب واحد يقول له حمار. راهو الحمار سواء في المنفعه، سواء في الطيبه، سواء في الرجله، في كل شيء. عسنا باش ما نظلموهش. Oui, ça a coupé entre temps. Voilà، هو باش التوضيح، باش نكمل لك نكمل الطرح. قلت لك هو الانسان لما يحب يناقش موضوع ويكون هو عنده تخصص في ميدان معين ويحب يفيد المجتمع ولا الانسانيه بال domaine تاعو، هذا يبقى حاجه يعني شيء نبيل، حاجه مليحه. اما لو كان الانسان يعود يحب يناقش موضوع مجتمع، فالانسان ما عندوش الحق يناقش موضوع مجتمع يعني يخص مجتمع كامل. فلازم المجتمع هو اصله يناقش، يكون نقاش يعني مش من منطلق يعني نقاش مفتوح على مستوى مجتمع. فهمت القضيه؟ ما يكونش فرد يدرس للناس، تهز واحد تلقاه داير live ويحكي قال voilà انا راني، يعني يحب الناس تشوف بعينه وتفهم بعقله. Est-ce que منطقي هذا الشيء؟ هذا ماهوش منطقي. يعني واحد jeune كيما انت جاي للدنيا لازمك هاد الحوايج هذو، il faut savoir faire la part des choses. يعني تقدر تقول رايك، انا نتناقش انا وياك تقول لي واش رايك monsieur gentil في l'Algérie، نقدر نقول لك رايي في l'Algérie فيها حوايج ملاح. اسمك gentil والله gentil ما شاء الله. Gentilhomme oui، يعني c'est اسمك ذاك برك، فهمت الحكايه برك. Mais نقدر نقول لك رايي في الجزائر فيها حوايج ملاح حوايج مش ملاح. هذا امر كلاسيكي كيما partout في le monde entier. كيما الامريكان حاكمينها زوج شيوخ، يطلقها شيخ يحكمها شيخ، دوله عظمى كيما الامريكان، وحكايات فارغه. مثلا يعني voilà كاينين حوايج ايجابيات وسلبيات. احنا في الجزائر حاكميننا الشباب الله يبارك يعني. لا même احنا الجزائر حاكمينها شيوخه، مش مشكل. في الجزائر مخروبه مش مشكل، mais نحوس لك الناس اللي راهم يطلعوا ويديروا des lives ويقول لك والله ندير discours الامه، ارواح ولا انا نقول لكم شوفوا بعيني، شوفوا بعيني وفهموا بعقلي. فهمت القضيه كيفاش؟ هذه والله صراحه ما يديرها الا انسان يعني عنده جرأه. هذه هي يعني اللي تعتبر اهانه. انا ما نقدرش نقعد نسمع الانسان ونجيب قهوه ولا تاي ونقعد نسمع للسيد واش راه يقول، والله يغيظني عمري. كنت صرا لي الحكايه هذه. انا راني نطلع هكذا نطيح في des lives هكذا نقابر الناس كيما انت هكذا، نحب نوعيهم باش يحبسوا من الظاهره هذه اللي فيها اهانه للناس. فهمت القضيه؟ الظاهره لازم تنتهي بشكل ولا باخر. راك وعيتني اليوم يا خويا، راني راح نغرق في الوعي. لا حبيت اسمع، حبيت نتعاون انا وياك صحيبي، نخدموا حاجه تفيد المجتمع، نخدموا نديروا حاجه des sujets يفيدوا المجتمع، توعيه، طريقه الانسان كيفاش يفكر، كيفاش يشوف الامور من الزاويه الايجابيه. Voilà حوايج من هذا النوع اللي يقدروا يديفلوبيو le cerveau. انت هو براس الوعي، انا ما نقدرش على بالك تحرق لو كان نقرب. نزيد نعطيك معلومه مليحه، نعطيك معلومه الاخرى لو كانت تديها من عندي. على بالك باللي تفكير الانسان من راه جاي، تفكير الانسان راه جاي من الشيء اللي ياكله الانسان، le repas اللي ياكلها الانسان تاثر على التفكير تاعو. كون نشوف واحد ما يفكرش مليح اعرفوا كلا repas كيما نقولوا حنا ماهيش. شكرا. راه ما يصلحش نقول لك منين يجي التفكير تاعك انت صراحه. سامحني يا خويا على اللي هبطتك parce que ما قدرتش. مرة أخرى إن شاء الله. راه كلش تكسر. مع شكرا mais je pense pas que je pourrais rebondir اليوم، هذه هي المشكل تاعنا. Absolument. ونكملوها بايمان خليف. انا صراحة يعني ربي يعاونها وربي يكون معاها. انا مانيش لهنا باش نتهجم عليها هي، لكن يا للاسف le rapport اللي خرج، le rapport physiologique تاعها واللي qui n'a été contesté par personne، حطمها. وشفنا بان الدولة تستعمل هاد الناس pour la manipulation. شوفوا يا شعب الجزائري la différence بينكم انتوما وبين الشعب الامريكي. الشعب الامريكي les médias كاع كانوا contre ترامب، ما تزعزعوش وداروه président. هنا روحوا تشوفوا les médias والدراهم اللي تصرفت لتحطيم ترامب. صح شعب واعي، انتوما شعب متخلف. جابوا لكم انسانه اللي عندها مشاكل، حتى les médecins قالوا لها les étapes اللي خصها تتبعهم، وليتو تسبونا حنا، وليتو ما تعرفوا تفرقوا بين. Exactement, c'est une victime. بصح انتوما شعب متخلف، ما عندكمش le discernement. واش يحكيو لكم تروحوا تجروا وتتهجموا على خاوتكم؟ ما عندكمش وعي صراحة، وانتوما اللي حتدوا لهلاك البلاد. غدر الناس اللي عندهم الوعي راهم يديهم للحباس وراهم يهربوهم، وانتوما راكو تمثلوا الشعب غير واعي غير متمكن، وراكو تكوندانيو l'Algérie à une fin صراحة. Sur ce, شكرا اختي عزيزة. Merci, courage. Merci pour ton passage. Merci beaucoup à toi. Merci à toi. On reste en contact. Merci. سلام، au revoir. يعطيك الصحة، بسلامة. وهذه المسألة هذه تاع الحريات الدينية راه مازال يخلصوها غاليا النظام. راي على بالك من أغبى واش دار النظام الجزائري في السنوات الأخيرة.